هذه الشيلة من كلمات وأداء ماهر الغامدي. يا مرحبا ترحيبة تشرح البال، أقولها عن كل ونعم ورجال. لفيت وانا عند مضرب للأمثال، عند آل مسفر وآل مسفر دنادين. يا لا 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 لا، يا لا لا لا، يا لا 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 لا، يا لا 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 لا. ذكر الله المعبود والخالق المنان، ثم الصلاة عليك يا الهادي العدنان. سلام يا حفل مجمل وشانه شان، عند آل مسفر مركز الفايدة والقاله، من غامد الهيلا رجال الفعايلي. يا لا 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 لا، يا لا لا لا، من غامد الهيلا رجال الفعايلي. يا مرحبا وعداد ما هبهب البراد، ترحيبة مضمونها يسبق البراد. حيا الله الضيفان في موقف الأجواد، عند آل مسفر مركز الفايدة والقاله، من غامد الهيلا رجال الفعايلي. يا لا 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 لا، يا لا لا لا، من غامد الهيلا رجال الفعايلي. في حفل مشعل بن محمد بن سعيد، نحضر ونتجمل ونبني في القصيد. الله يديم أفراحكم يا أهل التمجيد، عند آل مسفر مركز الفايدة والقاله، من غامد الهيلا رجال الفعايلي. يا لا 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 لا، يا لا لا لا، من غامد الهيلا رجال الفعايلي. محمد بن سعيد رحب ولا عدم، من روس صبيان المعلل ومحترم. سعدان مية واشكل وفي موقفه عزم، عند آل مسفر مركز الفايدة والقاله، من غامد الهيلا رجال الفعايلي. يا لا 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 لا، يا لا لا لا، من غامد الهيلا رجال الفعايلي. يا مشعل الله يجعل أيامكم سعد، جينا وجو من حولك الناس في الوعد، وأبوك يتجمل ولا يحسب العدد، عند آل مسفر مركز الفايدة والقاله، من غامد الهيلا رجال الفعايلي. يا لا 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 لا، يا لا لا لا، من غامد الهيلا رجال الفعايلي. وبجنبك أخوانك ولا هنت يا بعدي، سعيد مع لؤي ومشاري أجودي، ومساعد الونعم وباسل مع عدي، عند آل مسفر مركز الفايدة والقاله، من غامد الهيلا رجال الفعايلي. يا لا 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 لا، يا لا لا لا، من غامد الهيلا رجال الفعايلي. وأعمامك الأبطال وتعيش يا بشير، وأحمد على يمناك في الحزن والبشير، وازهام فهد وابشر بعزك ولا تشير، عند آل مسفر مركز الفايدة والقاله، من غامد الهيلا رجال الفعايلي. يا لا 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 لا، يا لا لا لا، من غامد الهيلا رجال الفعايلي. وأخوالك أهل الطيب والعز من زمان، عبد الله الونعم وفي ميمنه ردهان، وصالح الله يحفظه من عزاز الشان، عند آل مسفر مركز الفايدة والقاله، من غامد الهيلا رجال الفعايلي. يا لا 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 لا، يا لا لا لا، من غامد الهيلا رجال الفعايلي. يا مرحبا يا ولاد عامر 100 مليون، ضيف الله المرعي تقدم ولا يهون، راعى النسب والجاه والمنصب المضمون، عند آل مسفر مركز الفايدة والقاله، من غامد الهيلا رجال الفعايلي. يا لا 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 لا، يا لا لا لا، من غامد الهيلا رجال الفعايلي. دار الرمادة مع رجال الصب والثياب المفارجة، والعود الأزرق والفناجيل دارجة، عند المسفر مركز الفايدة، والقاله من غامد الهيلا رجال الفعايلي. يا لا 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 لا، يا لا لا لا، من غامد الهيلا رجال الفعايلي. والغامدي في كل علم جمل جمل، صار اسمنا يفرق ومضرب مثل مثل، حن غامد الهيلا شموخ الجبل جبل، عند المسفر مركز الفايدة، والقاله من غامد الهيلا رجال الفعايلي. يا لا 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 لا، يا لا لا لا، من غامد الهيلا رجال الفعايلي. والله يديم الدين ويعز بن سعود، أمن وأمان وخير من ربي المعبود، من دون حد المملكة كلنا جنود، عند المسفر مركز الفايدة، والقاله من غامد الهيلا رجال الفعايلي. يا لا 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 لا، يا لا لا لا، من غامد الهيلا رجال الفعايلي. يا مرحبا وعداد ما هبهب البراد، ترحيبة مضمونها يسبق البراد، حيا الله الضيفان في موقف الأجواد، عند المسفر مركز الفايدة، والقاله من غامد الهيلا رجال الفعايلي. يا لا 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 لا، يا لا لا لا، من غامد الهيلا رجال الفعايلي. في حفل مشعل بن محمد بن سعيد، نحضر ونتجمل ونبني في القصيد، الله يديم أفراحكم يا أهل التمجيد، عند المسفر مركز الفايدة، والقاله من غامد الهيلا رجال الفعايلي. يلا حيوا، يلا حيوا. والقاله من غامد الهيلا رجال الفعايلي. يا لا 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 لا، يا لا لا لا، من غامد الهيلا رجال الفعايلي. يا مشعل الله يجعل أيامكم سعد، جينا وجو من حولك الناس في الوعد، وأبوك يتجمل ولا يحسب العدد، عند المسفر مركز الفايدة، والقاله من غامد الهيلا رجال الفعايلي. يا لا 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 لا، يا لا لا لا، من غامد الهيلا رجال الفعايلي. وبجنبك أخوانك ولا هنت يا بعدي، سعيد مع لؤي ومشاري أجودي، ومساعد الونعم وباسل مع عدي، عند المسفر مركز الفايدة، والقاله من غامد الهيلا رجال الفعايلي. يا لا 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 لا، يا لا لا لا، من غامد الهيلا رجال الفعايلي. وأعمامك الأبطال. حياكم الله، أهلا وسهلا ومرحبا. الله يحييكم في هذا اليوم الطيب المبارك، وفي هذا الزواج الطيب المبارك، في هذا اليوم 1/7 عام 1445. سعدنا بتواجدكم معنا في هذا اللقاء وفي هذه القاعة، ونقول للعريس والعريسين جميعا: بارك الله لكما وبارك الله عليكما وجمع بينكما في خير، وجعله الله زواج خير وبركة وسعادة وألفة ومحبة. اللهم آمين، اللهم آمين. طبعا من عادة أهل مكة في الحقيقة، من عادة أهل مكة في الحقيقة في مكة المكرمة من قرية المفارج يقدمون هدية ومعونة بسيطة للعريس، وإنما هي رمزية، وإلا هو يستاهل كل شيء. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقه وأن يجعلها خير وبركة عليه. نريد الأستاذ حامد ونبغى أبو حاتم، أبو حاتم. طيب، كلنا نسلم على. على نفسك، أوثروا على أنه يقدمون. نقول طيب أبشر، جزاكم الله خير. هذه مقدمة للعريس، وهذه باقة الورد. ونقول للعريس ولأبيه بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. أما الوالد ووفى وكفى خلاص. أسعدكم الله جميعا وحياكم الله. يا مرحبا يا مرحبا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في أحد عنده كلمة؟ نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وجوه جميلة وقلوب أجمل، ونسأل الله البركة والسلامة للجميع، ونحمد الله على ما احنا فيه. اللهم لك الحمد. وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. اللهم لك الحمد. واحنا جماعة وأهل، وعريسنا وعروستنا نقول لهم التغافل، وانتم الآن حياة جديدة. سوقوا الحياة بمعروف وود. نعم. وأسأل الله يبارك لكم يا كريم. اللهم آمين. واللي يبغى يتزوج أسأل الله يوفقه. اللهم آمين. اللي يبغى. اللي يبغى. عاد يقدر، هو يبغى وما يقدر، أسأل الله يوفقه عشان يقدر. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه. سعيد بن بريدة كما الأخوان. على كل حال جيتم بواجب، وواجب لا يترك. والله يحييكم تحية السيف. وعلى كل حال لكم عندنا دلة قهوة كالمعتاد، لا تقولوا إن احنا تغيرت الأحوال، لكن نحن نحب أن نقدم لكم هذه الدعوة، ونتمنى قبولها، وصلى الله على محمد. وكثير الابتسامات مقبولة وموفرة، وأسأل الله يبارك فيكم. وزي ما انتم عارفين بكرة مدارس ودوام، ونسأل الله يبارك فيكم ويحفظكم ويحفظكم يا كريم. ومقبولة وموفرة. الله والله نحن محبين يعني صراحة. الله يرعاكم ويكرمكم. والله السموح، يشهد الله إنه من هنا إن شاء الله إننا مسافرين، ونبيكم تعذرونا، ولا اللي مثلكم ما يرد. وعشان كذا مقبولة وموفرة. حفظكم الله. جزاكم الله خير. الله يجزاكم خير. حياكم الله، حياكم الله. الله يحييكم جميعا، حياكم الله. مرحبا ألف والله، الله يحييكم. يا لا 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 لا، يا لا لا لا، من غامد الهيلا رجال الفعايل. يا مشعل الله يجعل أيامكم سعد، جينا وجو من حولك الناس في الوعد، وأبوك يتجمل ولا يحسب العدد، عند آل مسفر مركز الفايدة والقاله، من غامد الهيلا رجال الفعايل. يا لا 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 لا، يا لا لا لا، من غامد الهيلا رجال الفعايل. وبجنبك أخوانك ولا هنت يا بعدي، سعيد مع لؤي ومشاري أجودي، ومساعد الونعم وباسل مع عدي، عند آل مسفر مركز الفايدة والقاله، من غامد الهيلا رجال الفعايل. يا لا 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 لا، يا لا لا لا، من غامد الهيلا رجال الفعايل. وأعمامك الأبطال وتعيش يا بشير، وأحمد على يمناك في الحزن والبشير، وازهام فهد وابشر بعزك ولا تشير، عند آل مسفر مركز الفايدة والقاله، من غامد الهيلا رجال الفعايل. يا لا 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 لا، يا لا لا لا، من غامد الهيلا رجال الفعايل. وأخوالك أهل الطيب والعز من زمان، عبد الله الونعم وفي ميمنه ردهان، وصالح الله يحفظه من عزاز الشان، عند آل مسفر مركز الفايدة والقاله، من غامد الهيلا رجال الفعايل. يا لا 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 لا، يا لا لا لا، من غامد الهيلا رجال الفعايل. يا مرحبا يا ولاد عامر 100 مليون، ضيف الله المرعي تقدم ولا يهون، راعى النسب والجاه والمنصب المضمون، عند آل مسفر مركز الفايدة والقاله، من غامد الهيلا رجال الفعايل. يا لا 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 لا، يا لا لا لا، القصب والثياب المفارجة، والعود الأزرق والفناجيل دارجة، عند آل مسفر مركز الفايدة والقالة، من غامد الهيلا رجال الفعايل. يا لا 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 لا، يا لا لا لا، من غامد الهيلا رجال الفعايل. والغامدي في كل علم جمل جمل، صار اسمنا يفرق ومضرب مثل مثل، حن غامد الهيلا شموخ الجبل جبل، عند آل مسفر مركز الفايدة والقالة، من غامد الهيلا رجال الفعايل. يا لا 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 لا، يا لا لا لا، من غامد الهيلا رجال الفعايل. والله يديم الدين ويعز بن سعود، أمن وأمان وخير من ربي المعبود، من دون حد المملكة كلنا جنود، عند آل مسفر مركز الفايدة والقالة، من غامد الهيلا رجال الفعايل. يا لا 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 لا، يا لا لا لا، من غامد الهيلا رجال الفعايل. يا مرحبا وعداد ما هبهب البراد، ترحيبة مضمونها يسبق البراد، حيا الله الضيفان في موقف الأجواد، عند آل مسفر مركز الفايدة والقالة، من غامد الهيلا رجال الفعايل. يا لا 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 لا، يا لا لا لا، من غامد الهيلا رجال الفعايل. في حفل مشعل بن محمد بن سعيد، نحضر ونتجمل ونبني في القصيد، الله يديم أفراحكم يا أهل التمجيد، عند آل مسفر مركز الفايدة والقالة، من غامد الهيلا رجال الفعايل. يا لا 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 لا، يا لا لا لا، من غامد الهيلا رجال الفعايل. محمد بن سعيد رحب ولا عدم، من روس صبيان المعلل ومحترم، سعدان مية واشكل وفي موقفه عزم، عند آل مسفر مركز الفايدة والقالة، من غامد الهيلا رجال الفعايل. يا لا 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 لا، يا لا لا لا، من غامد الهيلا رجال الفعايل. يا مشعل الله يجعل أيامكم سعد، جينا وجو من حولك الناس في الوعد، وأبوك يتجمل ولا يحسب العدد، عند آل مسفر مركز الفايدة والقالة، من غامد الهيلا رجال الفعايل. يا لا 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 لا، يا لا لا لا، من غامد الهيلا رجال الفعايل. وبجنبك أخوانك ولا هنت يا بعدي، سعيد مع لؤي ومشاري أجودي، ومساعد الونعم وباسل مع عدي، عند آل مسفر مركز الفايدة والقالة، من غامد الهيلا رجال الفعايل. يا لا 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 لا، يا لا لا لا، من غامد الهيلا رجال الفعايل. وأعمامك الأبطال وتعيش يا بشير، وأحمد على يمناك في الحزن والبشير، وازهام فهد وابشر بعزك ولا تشير، عند آل مسفر مركز الفايدة والقالة، من غامد الهيلا رجال الفعايل. يا لا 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 لا، يا لا لا لا، من غامد الهيلا رجال الفعايل. وأخوالك أهل الطيب والعز من زمان، عبد الله الونعم وفي ميمنه ردهان، وصالح الله يحفظه من عزاز الشان، عند آل مسفر مركز الفايدة والقالة، من غامد الهيلا رجال الفعايل. جيناك بثنتين يا مشعل. مشعل. الله يحييك ويسلمك. جيناك بثنتين. الأول دعوة صادقة من قلب صادق، ولا نقول إلا كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: اللهم بارك لهم وبارك عليهم واجمع ما بينهم في خير. والثانية جيناك بعطا والمعطي الله. كانوا كثير فوالله انك تستاهل، كانوا قليل فتكمل المعزة والمحبة والأخوة اللي بيننا. هذا وسلامتكم. يا رب يحييك. الله يحييك. حياكم الله. الله يحييكم، حياكم الله. ألف مبروك يا حبيبي. تفضل، الله يحييك. وجهك. كلهم ضيوف يا شيخ، كلهم ضيوف من هناك. ألف مبروك. حياكم الله. الله يبقيك. حياكم الله. الله يحييك. ألف مبروك إن شاء الله. الله يحييك. حياكم الله. الله يحييك. حياكم الله. الله يحييك. وبجنبك اخوانك ولا هنت يا بعدي، سعيد مع لؤي ومشاري اجودي، ومساعد الونعم وباسل مع عدي، عند المسفر مركز الفايدة، والقاله من غامد الهيلا رجال الفعايلي. يا لا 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 لا، يا لا لا لا، من غامد الهيلا رجال الفعايلي. وأعمامك الأبطال وتعيش يا بشير، وأحمد على يمناك في الحزن والبشير، وازهام فهد وابشر بعزك ولا تشير، عند المسفر مركز الفايدة، والقاله من غامد الهيلا رجال الفعايلي. يا لا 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 لا، يا لا لا لا، من غامد الهيلا رجال الفعايلي. واخوالك اهل الطيب والعز من زمان، عبد الله الونعم وفي ميمنه ردهان، وصالح الله يحفظه من عزاز الشان، عند المسفر مركز الفايدة، والقاله من غامد الهيلا رجال الفعايلي. يا لا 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 لا، يا لا لا لا، من غامد الهيلا رجال الفعايلي. يا مرحبا يا ولاد عامر 100 مليون، ضيف الله المرعي تقدم ولا يهون، راعى النسب والجاه والمنصب المضمون، عند المسفر مركز الفايدة، والقاله من غامد الهيلا رجال الفعايلي. يا لا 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 لا، يا لا لا لا، من غامد الهيلا رجال الفعايلي. دار الرمادة مع رجال المفارجة، أهل المقصب والثياب المفارجة، والعود الأزرق والفناجيل دارجة، عند المسفر مركز الفايدة، والقاله من غامد الهيلا رجال الفعايلي. يا لا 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 لا، يا لا لا لا، من غامد الهيلا رجال الفعايلي. والغامدي في كل علم جمل جمل، صار اسمنا يفرق ومضرب مثل مثل، حن غامد الهيلا شموخ الجبل جبل، عند المسفر مركز الفايدة، والقاله من غامد الهيلا رجال الفعايلي. يا لا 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 لا، يا لا لا لا، من غامد الهيلا رجال الفعايلي. والله يديم الدين ويعز بن سعود، أمن وأمان وخير من ربي المعبود، من دون حد المملكة كلنا جنود، عند المسفر مركز الفايدة، والقاله من غامد الهيلا رجال الفعايلي. يا لا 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 لا، يا لا لا لا، من غامد الهيلا رجال الفعايلي. يا مرحبا وعداد ما هبهب البراد، ترحيبة مضمونها يسبق البراد، حيا الله الضيفان في موقف الأجواد، عند المسفر مركز الفايدة، والقاله من غامد الهيلا رجال الفعايلي. يا لا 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 لا، يا لا لا لا، من غامد الهيلا رجال الفعايلي. في حفل مشعل بن محمد بن سعيد، نحضر ونتجمل ونبني في القصيد، الله يديم أفراحكم يا أهل التمجيد، عند المسفر مركز الفايدة. محترم، سعدان مية وشكل وفي موقفه عزم، عند المسفر مركز الفايدة والقاله، من غامد الهيلا رجال الفعايلي. يا لا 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 لا، يا لا لا لا، من غامد الهيلا رجال الفعايلي. يا مشعل الله يجعل أيامكم سعد، جينا وجو من حولك الناس في الوعد، وأبوك يتجمل ولا يحسب العدد، عند المسفر مركز الفايدة والقاله، من غامد الهيلا رجال الفعايلي. يا لا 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 لا، يا لا لا لا، من غامد الهيلا رجال الفعايلي. وبجنبك أخوانك ولا هنت يا بعدي، سعيد مع لؤي ومشاري أجودي، ومساعد الونعم وباسل مع عدي، عند المسفر مركز الفايدة والقاله، من غامد الهيلا رجال الفعايلي. يا لا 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 لا، يا لا لا لا، من غامد الهيلا رجال الفعايلي. وأعمامك الأبطال وتعيش يا بشير، وأحمد على يمناك في الحزن والبشير، وازهام فهد وابشر بعزك ولا تشير، عند المسفر مركز الفايدة والقاله، من غامد الهيلا رجال الفعايلي. يا لا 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 لا، يا لا لا لا، من غامد الهيلا رجال الفعايلي. وأخوالك أهل الطيب والعز من زمان، عبد الله الونعم وفي ميمنه ردهان، وصالح الله يحفظه من عزاز الشان، عند المسفر مركز الفايدة والقاله، من غامد الهيلا رجال الفعايلي. يا لا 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 لا، يا لا لا لا، من غامد الهيلا رجال الفعايلي. يا مرحبا يا ولاد عامر 100 مليون، ضيف الله المرعي تقدم ولا يهون، راعى النسب والجاه والمنصب المضمون، عند المسفر مركز الفايدة والقاله، من غامد الهيلا رجال الفعايلي. يا لا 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 لا، يا لا لا لا، من غامد الهيلا رجال الفعايلي. دار الرمادة مع رجال المفارجة، أهل المقصب والثياب المفارجة، والعود الأزرق والفناجيل دارجة، عند المسفر مركز الفايدة والقاله، من غامد الهيلا رجال الفعايلي. يا لا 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 لا، يا لا لا لا، من غامد الهيلا رجال الفعايلي. والغامدي في كل علم جمل جمل، صار اسمنا يفرق ومضرب مثل مثل، حن غامد الهيلا شموخ الجبل جبل، عند المسفر مركز الفايدة والقاله، من غامد الهيلا رجال الفعايلي. يا لا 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 لا، يا لا لا لا، من غامد الهيلا رجال الفعايلي. والله يديم الدين ويعز بن سعود، أمن وأمان وخير من ربي المعبود، من دون حد المملكة كلنا جنود، عند المسفر مركز الفايدة والقاله، من غامد الهيلا رجال الفعايلي. يا لا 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 لا، يا لا لا لا، من غامد الهيلا رجال الفعايلي. يا لا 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 لا، يا لا لا لا، من غامد الهيلا رجال الفعايلي. يا ربي تعلي حظنا وتهب لنا يا الله دراج عالية. يا الله. مرحبا وعناد برقو راعد، مرحبا عد المطر والخيال، يا ضيوف شرفوا حفلنا. مرحبا واهلا بضيف السعد، للصعايب ما حسبنا احتمالي، الفخر والعز يحسب لنا. الشيلة من كلمات وأداء ماهر الغامدي. يا مرحبا ترحيبة تشرح البال، أقولها عن كل ونعم ورجال. لفيت وانا عند مضرب الأمثال، عند آل مسفر وآل مسفر دناديل. يا لا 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 يا لا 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 لا. ذكر الله المعبود والخالق المنان، ثم الصلاة عليك يا الهادي العدنان. سلام يا حفل مجمل وشانه شان، عند آل مسفر مركز الفايدة والقاله، من غامد الهيلا رجال الفعايل. يا لا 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 يا لا لا لا، من غامد الهيلا رجال الفعايل. يا مرحبا وعداد ما هبهب البرد، ترحيبة مضمونها يسبق البرد. حيا الله الضيفان في موقف الأجواد، عند آل مسفر مركز الفايدة والقاله، من غامد الهيلا رجال الفعايل. يا لا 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 يا لا لا لا، من غامد الهيلا رجال الفعايل. في حفل مشعل بن محمد بن سعيد، نحضر ونتجمل ونبني في القصيد. الله يديم أفراحكم يا أهل التمجيد، عند آل مسفر مركز الفايدة. 100 مليون، ضيف الله المرعي تقدم ولا يهون، راعي النسب والجاه والمنصب المضمون، عند آل مسفر مركز الفايدة والقوله، من غامد الهيلا رجال الفعايل. يا لا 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 لا، يا لا لا لا، من غامد الهيلا رجال الفعايل. دار الرمادة مع رجال المفارجة، أهل المقصب والثياب المفارجة، والعود الأزرق والفناجيل دارجة، عند آل مسفر مركز الفايدة والقاله، من غامد الهيلا رجال الفعايل. يا لا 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 لا، يا لا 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 لا، من غامد الهيلا رجال الفعايل. والغامدي في كل علم جمل جمل، صار اسمنا يفرق ومضرب مثل مثل، حن غامد الهيلا شموخ الجبل جبل، عند آل مسفر مركز الفايدة والقاله، من غامد الهيلا رجال الفعايل. يا لا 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 لا، يا لا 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 لا، من غامد الهيلا رجال الفعايل. والله يديم الدين ويعز بن سعود، أمن وأمان وخير من ربي المعبود، من دون حد المملكة كلنا جنود، عند آل مسفر مركز الفايدة والقاله، من غامد الهيلا رجال الفعايل. يا لا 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 لا، يا لا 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 لا، من غامد الهيلا رجال الفعايل. يا مرحبا وعداد ما هبهب البراد، ترحيبة مضمونها يسبق البراد، حيا الله الضيفان في موقف الأجواد، عند آل مسفر مركز الفايدة والقاله، من غامد الهيلا رجال الفعايل. يا لا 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 لا، يا لا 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 لا، من غامد الهيلا رجال الفعايل. في حفل مشعل بن محمد بن سعيد، نحضر ونتجمل ونبني في القصيد، الله يديم أفراحكم يا أهل التمجيد، عند آل مسفر مركز الفايدة والقاله، من غامد الهيلا رجال الفعايل. يا لا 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 لا، يا لا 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 لا، من غامد الهيلا رجال الفعايل. محمد بن سعيد رحب ولا عدم، من روس صبيان المعلل ومحترم، سعدان مية واشكل وفي موقفه عزم، عند آل مسفر مركز الفايدة والقاله، من غامد الهيلا رجال الفعايل. يا لا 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 لا، يا لا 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 لا، من غامد الهيلا رجال الفعايل. يا مشعل الله يجعل أيامكم سعد، جينا وجو من حولك الناس في الوعد، وأبوك يتجمل ولا يحسب العدد، عند آل مسفر مركز الفايدة والقاله، من غامد الهيلا رجال الفعايل. يا لا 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 لا، يا لا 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 لا، من غامد الهيلا رجال الفعايل. وبجنبك أخوانك ولا هنت يا بعدي، سعيد مع لؤي ومشاري أجودي، ومساعد الونعم وباسل مع عدي، عند آل مسفر مركز الفايدة والقاله، من غامد الهيلا رجال الفعايل. يا لا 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 لا، يا لا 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 لا، من غامد الهيلا رجال الفعايل. وأعمامك الأبطال وتعيش يا بشير، وأحمد على يمناك في الحزن والبشير، وازهام فهد وابشر بعزك ولا تشير، عند يا لا لا لا، يا لا. نحضر ونتجمل ونبني في القصيد. الله يديم أفراحكم يا أهل التمجيد. عند آل مسفر مركز الفايدة والقامة، عن غامد الهيلا رجال الفعايل. يا لا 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 يا لا لا لا، من غامد الهيلا رجال الفعايل. ما حمد بن سعيد رحب ولا عدم، من روس صبيان المعلل ومحترم. سعدان مياه وشكل وفي موقفه عزم، عند آل مسفر مركز الفايدة والقامة، من غامد الهيلا رجال الفعايل. يا لا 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 يا لا لا لا، من غامد الهيلا رجال الفعايل. يا مشعل الله يجعل أيامكم سعد، جينا وجو من حولك الناس في الوعد، وأبوك يتجمل ولا يحسب العدد. عند آل مسفر مركز الفايدة والقامة، من غامد الهيلا رجال الفعايل. يا لا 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 يا لا لا لا، من غامد الهيلا رجال الفعايل. وبجنبك أخوانك ولا هنت يا بعدي، سعيد مع لؤي ومشاري أجودي، ومساعد المنعم وباسل مع عدي. عند آل مسفر مركز الفايدة والقامة، من غامد الهيلا رجال الفعايل. يا لا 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 يا لا لا لا، من غامد الهيلا رجال الفعايل. وأعمامك الأبطال وتعيش يا بشير، وأحمد على يمناك في الحزن والبشير، وسهام فهد وابشر بعزك ولا تشير. نختم كلام الصالحين إلا بالصلاة على النبي، ما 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 نختم كلام الصالحين إلا بالصلاة على النبي. مركز الفايدة والقاله من غامد الهيلا رجال الفعايل. يا لا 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 لا، يا لا لا لا، من غامد الهيلا رجال الفعايل. واخوالك اهل الطيب والعز من زمان، عبد الله الونعم وفي ميمنه ردهان، وصالح الله يحفظه من عزاز الشان، عند آل مسفر مركز الفايدة والقاله من غامد الهيلا رجال الفعايل. يا لا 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 لا، يا لا لا لا، من غامد الهيلا رجال الفعايل. يا مرحبا يا ولاد عامر 100 مليون، ضيف الله المرعي تقدم ولا يهون، راعى النسب والجاه والمنصب المضمون، عند آل مسفر مركز الفايدة والقاله من غامد الهيلا رجال الفعايل. يا لا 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 لا، يا لا لا لا، من غامد الهيلا رجال الفعايل. دار الرمادة مع رجال المفارجة، أهل المقصب والثياب المفارجة، والعود الأزرق والفناجيل دارجة، عند آل مسفر مركز الفايدة والقاله من غامد الهيلا رجال الفعايل. يا لا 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 لا، يا لا لا لا، من غامد الهيلا رجال الفعايل. والغامدي في كل علم جمل جمل، صار اسمنا يفرق ومضرب مثل مثل، حن غامد الهيلا شموخ الجبل جبل، عند آل مسفر مركز الفايدة والقاله من غامد الهيلا رجال الفعايل. يا لا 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 لا، يا لا لا لا، من غامد الهيلا رجال الفعايل. والله يديم الدين ويعز بن سعود، أمن وأمان وخير من ربي المعبود، من دون حد المملكة كلنا جنود، عند آل مسفر مركز الفايدة.